ولي الاخرى الشهيدة اللي الشهيدة مناضله تسكن على كل حال ديما في تلمسان، والنضال داير فيها ثقة، وكانت هي هذه عمامه اللي خرجت الاعلام وزغرتت، حمست، خرجت واحد الحماس كبير في وسط النساء اللي كانوا في ذاك الوقت. تموشنت كانت تاع فرنسا، كانت جابت المعمرين، جابوا كل العمال تاع الولاية، هما التراكتورات كانوا هذيك الساعة تاع 9 ديسمبر ما تبقاش ما تفوت. كانت ولا كان الشعب كبير، كان يتوقع حول ما كاينش توقع كيما شكون ديغول كان يتوقع المظاهرة. ديغول كان جا كان.